عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد كيك صحي بدون سكر، بدون دقيق ابيض. على بركه الله غادي ندوز المقادير. عندي كاس، عندي نص كاس هكا ديال زيت الزيتون، وعندي كاس ديال الدقيق الكامل، وعندي واحد دانون طبيعي بدون سكر، وعندي 4 ديال البيضات، عندي واحد ساشيه ديال فاني، عندي 2 ساشيات ديال الكاكاو، وعندي 2 خمارات، وواحد نص معلقه صغيره ديال القرفه، وبطبيعه الحال عندي التمر، عندي 7 ديال التمرات حيت لهم العظيمات ديالهم. على بركه الله غادي نبدا معكم. غادي نضيف التمر، غادي نضيف هاد المقادير كاملين، غادي نخلطهم في الخلاط. عندي واحد شويه ديال الملح، الزيت، الصراحه هاد الكيكه هادي انا دقتها عند واحد الصديقه ديالي وعجبتني بزاف، وقلت علاش لا ما نشاركها معكم. هاد الصديقه هادي سميتها، عندها قناه في اليوتيوب سميتها، القناه ديالها سميتها مع فاطمه، وتنتمنى تدخلوا عندها وتشجعوها. حتى هي باديه بحال باديه وداكشي، خصها المهم تشجعوها. بعد ما خلطت الخليط، دابا غادي نضيفو في هذا الاناء هذا. غادي نضيف هاد شويه ديال القرفه، جوج اكياس ديال الكاكاو، غادي نخلطوا الخليط ديالنا مزيان. غادي نضيف هاد، عندي شويه ديال الكركاع مع شويه ديال اللوز مطحون، صافي غنخلط الخليط ديالي مزيان. غادي ندهن المول ديالي بشويه ديال الزبده مع شويه ديال الدقيق،
تنتمنى تجربوا هاد الكيكه هذه. الصراحه انا عجبتني بزاف. الصراحه زوينه بزاف. انا عجبتني. جربوها وما غتندموش عليها. بالنسبه للناس اللي مرض هكا بالسكر ولا الناس اللي تيديروا الريجيم، نتمنى يجربوا هاد الكيكه. صافي غادي ندخلها الفران على درجه الحراره 170 وغادي نرجع معكم من بعد. المهم عندي شويه ديال اللوز بغيت ديرهم هكا من فوق. بعد ما خرجت الكيكه ديالي ها هي كيفاش تجي، تبارك الله تجي زوينه. صراحه نتمنى تجربوها. غادي نقطع معكم واحد الطريف. ها هي الكيكه ديالنا بالدقيق الدقيق الكامل بدون سكر بدون دقيق ابيض. تنتمنى تجربوها وتردوا عليا. هي هذه. المهم تنقول لكم بالصحه والراحه، وتنتمنى تدخلوا تشتركوا في القناه وباش تشجعوني. والسلام عليكم وبالصحه والراحه.